السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما مع الهربينات ومع أسعار الهربينات. الدخول كان متوسط، ولكن جبنا لكم تقريبا أسعار اللي دخلوا كامل. المهم ما تنساوناش بال like و partager مع خوتك يتفرجوا معاك وديروا لنا like. متابعة طيبة وإلى اللقاء. السلام عليكم، صباح الخير اخويا، واش حوالك؟ لاباس؟ واش ما سمعتو هنا اخويا؟ 16 116، واش ماشي مبروك؟ 167، واش من série؟ DFSK 2014. العواده ما فيهاش، الله يبارك لكم، العواده ما فيهاش. سموه 100. ربي يعيش، ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة. وتسوف ما خيار الناس اخويا، مرحبا بخويا، عايشك. واش جاك السوق عندنا؟ لا لا مليح. والرباح تاعكم خير ولا تاعنا خير؟ كيف كيف. كيف كيف. بصح شوية ال matériel تاعكم نظيف. اه واليوم هكا وناقص شوية، نشوف فيه ماهوش عامل كيما هما. شكون لاباس؟ قد ال numéro تاع خويا اذا حاب تخلي رقمنا 06 59 57 71 37. واش ماشية تعيش؟ موتور ميفيزي ماشي 167. ربي يبارك فيك يا صاحبي، يعطيك الصحة. صوروها صوروها، دبر راسك. ربي يعيشك، بارك الله فيك. هذه هي الشيري اليوكي 2021. واش ماشي المبروكه تاعك؟ 57,000. الله يبارك، ما شاء الله. العواده باينة ما فيهاش، الله يبارك. الغاز ما فيهاش، ما فيهاش. واش قلتي ساموك؟ 160. 160. قد الرقم تاع خويا؟ ما تخلي ما والو. ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة. تعيش. هذه سموها 160 2021. الهافية هذو هما اللي الناس تحوس على حاجة شوية مبورخة. كاينين الهافية هذو والآخر، هذه مولاها ما كانش. نشوفوا هذه ترى 2011 تبان نظيفة. السلام عليكم. ولا رضوان لاباس ليك رضوان؟ واش سموك في المبروكة؟ 128. الله يبارك. واش فيها العواد رضوان؟ ما فيهاش. موتور مريفيزي، محطوط. الله يبارك. قد ال numéro رضوان اذا؟ 06 56 61 08 60. ربي يبارك فيك رضوان، تعيش يا صاحبي. امين ان شاء الله. العواده ما فيهاش هذه. ربي يعاونك رضوان، بارك الله فيك. نزيدو نشوفو هذه 2014 تبان نظيفة. السلام عليكم، واشكم؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله. السلام عليكم. سهلا، واشك؟ لاباس الصحة؟ لاباس. انا جيت وحدي بلا ما شتك. على بالي. واش حوالك؟ لاباس؟ الحمد لله. واش سموك في المبروكة هذه؟ والله عطاولي 17 ونص. 17 ونص. ما فيهاش عواده؟ ما فيهاش، فيها pare-chocs وفيها كبير في ال porte-casse. pare-chocs و porte-casse. وانا porte-casse هذا ولا الجهة الأخرى côté passager؟ ها روضها ملاح، كلشي جديد. هي الموتور مريفيزي جدد، série روض. قد ال numéro تاع صاحبي؟ 06 06 63 04 04 93 97 97 عفوا 76 76. تفضل بزايد سيدي، ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة. هذه بعد نظيفة، ربي يبارك لكم. فيها porte-casse هذه اللي من هنا côté، هذه اللي تحت هذه. واش نزيدو نشوفو لكم؟ ربي يبارك فيك. هي مليحة سيدي، خيرات ربي، هذه هي اللي نحوس عليها. هذه بعد نظيفة، ربي يبارك 2014. السلام عليكم، صباح الخير، واش حوالك؟ لاباس؟ صوروها معليش؟ صور على روحك، جيت نشري. هي معليش، ربي يبارك فيك، امين ان شاء الله. دوروا الراي العام هكا كبر الصراحة. هذيك هي. واش سموكم في واش بوزيد؟ لاباس؟ واش حوالك؟ لاباس؟ وسمو في المبروكه؟ 125. العواده باينة ما فيهاش، الله يبارك. ال capot على برا، الله يبارك. ها مولاي يقول capot على برا. ايه هاو باين capot، هاو معاود صح. ايه capot ال pare-chocs حاكمين. ايه ها السوق تاعهم ما بغاش يدير خلاص. إيه. ما كانش البديل تاعهم، ما كانش. وكي شافوا الناس المطر صبت، قال لك راح تحرك الملاحه. ربي يبارك فيكم وربي يسهل خويا ان شاء الله. نزيدو نشوفوا هذه الكونور 2014. السلام عليكم، صباح الخير. واش حوالكم؟ لاباس؟ كاش ما سمعتي هنا صاحبي؟ 15 double cabine كونور 2014. واش فيها العواده صاحبي؟ zéro صبيغه، الله يبارك فيها. pare-chocs ربض ملاح، نظيفة ما شاء الله. قد ال numéro تاع صاحبي؟ 06 06 71 38 02 56. واش ماشية؟ واش ماشية؟ ماشي 184. 184 الف، الله يبارك. موتور ما كلش مريق. كلش مريفيزي دور الشارع، الله يبارك. ربي يبارك فيكم، يعطيكم الصحة وربي يجيب السوق الخفيف. مش عندك يا وما يشتيوش، هاو راح بعد. ها اسمع اخويا، او هو انا راني خاطي. هو. ها ما يشتاش معاه. السلام عليكم. لا صوروا. ما صوروا ولا غير صوروا؟ لا برضا تصور ولا لا؟ لا ما بغاش، ما نجمش. هم خاوي يتهرشوا برك. واش سموكم في الكونيو هذه؟ 106. 106، الله يبارك. واش فيها العواده؟ فيها pare-chocs. فيها pare-chocs تما نظيفة ما شاء الله. روض ملاح. كلش تاعها مليح. كلش مليح. فيها الغاز جديد 2022. فيها pare-chocs، فيها ماشية 181. ماشية 181، موتور مريفيزي. مريفيزي متهني. الله يبارك، الله يبارك. قد ال numéro تاعك؟ 664. 0664. 97. 97. 63. 63. 49. 49. ربي يبارك فيك. هي هاني هكاك. ها خويا، واش احوالكم؟ لاباس؟ حاكمه هاي مليحة نظيفة ما شاء الله. يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم. نزيدو نشوفوا هذه ترى 2014، ما صورناها ولا لا. السلام عليكم، صباح الخير اخويا، واش احوالكم؟ لاباس والصحه؟ لاباس. اش مساموكم هنا؟ 10 جدود. 10. واش فيها العواد؟ فيها لالو المناجل. لالو المناجل على برا، الله يبارك. ماشي 75 بموتير ما plombé، الله يبارك ما شاء الله. هي السلام ورحمة الله، واش شوية لاباس؟ حاكم ربي يعيشك، بارك الله فيك، يعطيك الصحة. يعيشك. قد ال numéro تاع خويا؟ 662. 0662. 94. 94. 66. 66. 55. 55. ربي يبارك فيكم، يعطيكم الصحة رجال. باش ما نلقاوكم شوية حوايج تاع الزبابلة. شوفوا ترى الهافية هذه مولاها ما كانش. بغيت نصور لكم كشما حاجة شوية تاع زواولة، pour le moment ما كانش. نشوفوا الطرح هذه تكون شوية مبورخة. السلام عليكم، صباح الخير عمي، لاباس؟ كش ما ساموك هنا في المبروكة هذا؟ عطاوني 62. 62. واش فيها العواد الحاج؟ ما فيهاش. ما فيهاش. واش من ماركة هذه؟ هذه فاو. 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 هذه راهي فاو. موتور مليح الحاج، الله يبارك. قدار ال numéro تاع عمي اذا حاب تخلي راه. لا لا، ربي يبارك فيك يا عمي، يعطيك الصحة. وهذه ليكم ولا؟ السلام عليكم. كش ما سمعتوا هنا في المبروك هذه؟ هذه مولاها ما كانش. تباعت هذه. نزيدو نشوفو الكونو هذه. كش ما سمعتوا في هذه؟ 103. ما فيهاش عواده ولا فيها؟ ما فيهاش، الله يبارك. واش ماشية مبروك هذه؟ واش ماشية؟ موتور محلول. موتور مريفيزي. الله يبارك. تحب تخلي numéro ولا ما كان لا؟ هكذا 0662. 0662 17 34 21. ربي يبارك فيك. الجاك هذه نصوروها حتى هي ولا؟ الجاك هذه 2013. معليش اصاحبي ماشي مشكل. واش فيها العواد الجاك؟ ما فيهاش داير pare-chocs. pare-chocs برك. واش سمعتي فيها؟ 86. 86، الله يبارك. ال numéro نفسه. نفس الرقم مع الكونيو هذه. موتور مليح، كلشي مليح. ما فيها سخانه، ما فيها حتى حاجة. الله يبارك، ربي يبارك فيك اصاحبي، يعطيك الصحة. هذه هاي ال jack، هذه هي ال jack اللي راح تدخل ان شاء الله في الايام الجايه، او مازال ما بان عليهم والو ولكن يوجدوا. نزيدو نشوفو تراه DFM، هذه تبان شوية تعبه، لعل تكون بورخه. السلام عليكم، صباح الخير اخويا. اش ما سمعتوا هنا؟ 71، الله يبارك. هذه سما 71. شوفوا ترى الحافيه هذه. السلام عليكم، صباح الخير اخويا، واش اخويا لاباس؟ اش ما سمعتوا هنا؟ مولا واش كي عمي لاباس؟ كاش ما سمعتوا هنا في المبروكه هذه؟ 100. واش ماشي يا عمي؟ 200,000. 200,000. العواده واش فيها؟ ما فيهاش والو، الله يبارك ما شاء الله. موتور م révisé؟ لا لا plombé، الله يبارك ما شاء الله. série 2014. قداه ال numéro تاع عمي؟ هاي double cabine هافيه. قداه ال numéro عمي اذا حاب تخلي الرقم تاع الهاتف اذا حاب تخلي. 06 73 03 63 84. فض ابو زايد، ربي يبارك فيك. مني واش من عرشته؟ المامشه. الله يبارك ما شاء الله، ربي يبارك فيك يا عمي، يعطيك الصح. نزيدو نشوفو لكم واش راح نزيدو نشوفو لكم. اليوكي هاو هزيتو نظرة لقوناوها، حنا صورنا خيرات ربي، DFM صورنا. كاش ما لقاو لكم الهيربين l'ancien. اليوم السوق شوية فارغ خاوتي، راه يصبت المطر وذاك تقريبا 3 سمانات والمطر هي تصب، الله يبارك يعني ربي يدومها نعمه. السوق شوية فارغ. نزيدو نشوفو اليوكي هذه 2019. السلام عليكم، صباح الخير اخويا، واش حوالك لاباس؟ كاش ما سمعتوه المبروكه هذه؟ 145. واش ماشي؟ 121. الله يبارك. العواده ما فيهاش الغاز، فيها ولا لا؟ فيها الغاز. قد ال numéro تاع 0657 22 24 47. موتور مليح ماهوش محلول، ربي يبارك فيك يعطيك الصحة. هاي فيها الغاز معها الريدال هذا يا اخي، ريدال و bâche. ربي يبارك فيك اصاحبي يعطيك الصحة.